السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان الحمد لله. ومبروك عليكم هاد الشهر، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو نتوما وليداتكم وحبابكم. الوصفة ديال اليوم هي عبارة عن فقاس بعجينة واحدة. غادي نخرجوا 3 الأنواع ديال الفقاس. تابعوني. لهاد الوصفة غادي نحتاجو 3 البيضات، كاس السنيدة، كاس الزيت، قشورة الحامض، قبيصة الملح، أزازها ولا فاني اللي بغيتو، 2 خمارات والدقيق حسب الخليط. درنا البيض في آنية وغادي نزيدو عليه السنيدة وغادي نزيدو عليه لو زيت ديال السيترون وأزازها. اللي بغا يدير الفاني يديرها، بغينا نخافو شوية لوغو ونحركو بالفوي. ريحة غزالة، السيترون كيتواتى مع الزهر. بعد غادي نزيدو الزيت بشويه بشويه وحنا كنخلطو بحال الحلوى اللي درت معاكم البارح. هادو هما لي برينسيپ ديال الحلوى. ونبداو نزيدو الدقيق بشويه بشويه، ما فيها والو، فيها كاس الزيت وكاس السنيده وكاسة البيضات. يعني هادشي كله عندنا في المطبخ، ما غاديش نمشيو نشريوه من برا. نمشيو غير دقه دقه كما تنقول لكم ديما، غير بشويه. الا بغيتو شي حاجه زوينه خصنا نصبرو. عفوا، حيت عافية ما يلوح الدقيق كامل، ولكن تقدر تقصح معايا العجينة. نمشيو غير بشوية بشوية. انا ما كنبغيش نهضر، حيت علاش؟ حيت البيض كيكون بارفوا صغير، وسط، كبير، وبغيتكم تولفوا هاد القضية ديال العجينة تكون لينة ورطبة. عفوا. نزيدو شوية دقيق ومعاه الخميرات، ما غرفلتهمش حيت ما مكوعينش. ونزيدو قبيصة الملحة ونخلطو حتى نحصلو على عجين رطب. ونرجع معاكم. المهم ما بغيتش نحرك معاكم هاد المرحله ديال اني نقرب العجينه بيديا، حيت انا العجينه انا ما نقربش ليها بيديا، ما كنحسش بها كنحسش بها وما كنعرفهاش كي دايره. عزيز عليا نكون قريبه منها، غير بالاصابع، ما كندلكوش. كنقولها لكم دائما كيشد ليك. هاد الفقاس كيجي بحال الفقاس ديالنا، غير ما فيه لا لوز لا جوجلان. عجينته تقريبا كتكون بحالو، حتى هو فيه زيت، سنيده، خمارات، دقيق، غير ما فيهش اللوز وجوجلان. مازال خصني نزيد، نمشي غير دقه دقه. تتكون رطبه.
باش ما يجيش الفقاس شارب وقاصح. المهم انا غادي نرجع معكم نجمعها ونرجع معكم. ها هي العجين اللي حصلنا عليها، حتى هي رطبه بحال ديال البارح تقريبا، وغادي نرجع معكم. غادي ناخذ هاد العجين وغادي نقسمها على 3. عرفتو واحد الريحه غزاله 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 غزاله. المهم حصلنا على 3 الكويرات، وهاد كل كره غنديروها ان بودان. ناخدو لاطا وغادي ندهنوها بالزيت وندغدغو عليها الدقيق. غادي ناخدو كل كره وغادي نعملوها على شكل بودان بحال هكا. حيت مازال غادي تنفخ مع الخميره على هاد الشكل. حتى نكملو 3 الكويرات ونديرهم في اللاطا. المهم غادي نحصلوا على هاد 3 لي بودان، وغادي بلا ما غاديش ندهنوهم بالبيض ولا شي حاجه، غيبقاو بحال هكا وندخلوهم الفران على عافيه مهيله وما يكونش الفران سخون. انا حتى كملت لي بودان عاد مشيت شعلته وغادي ندخلهم حتى يتحمروا معنا ونرجع معكم. الحاجه نسيتها باش نقولها لكم، هي باش غادي نتكو هاد سميتهم غير من الوسط ومن هنا باش ما يتفرقعوش معنا، خاصو ما يجيش مفرقع. صافي وندخلو الفران. الفقاس ديالنا طاب على هاد الشكل، كيجي زوين محمر. ها هو خصو ياخد هاد اللون الذهبي ويطيب مزيان. غادي كل بودان غادي نديرو ليه شكل. بحال دابا هذا غادي نديرو ليه هاد غنديرو ليه الكونفيتور والفيوتين. غادي ناخدو الكونفيتور وهو مازال الكوميرات ولا البودان سخون، وغادي ندهنوه مزيان بالكونفيتور كله. غادي ندهنوه مزيان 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 بالكونفيتور ونخليوه شويه لما شرب معانا هبط الكونفيتور. غادي ناخد واحد البلاستيكه ولا بابي سولفوريزي ولا بابي الومنيوم، وغادي نفرش فيها هاد الفينيتين. اللي ما بغاش يدير فينيتين عنده بزاف د الحوايج ما يدير باغ اكزومبل الكونفليكس يهرسو شويه، يدير شنو قلنا مشات ليه يدير بسكوي. كاين اشكال ديال البسكوي نهرسوهم وكنديرهم. المهم تكون واحد الكميه معقوله ونبقاو ندير ليه بحال هكا باش نلصقو هذاك الفيوتين كامل. ونحصلو على بودان بهذا الشكل. شفتو كيجي غزال. الشكل الثاني غناخدو هاد البودان وغادي ندهنوه بالشوكولات، غنديرو واحد الكوش مهمه ونزربو عليه دغيا باش مينشفش معانا. نديروه من الجوانب
ندير فيه شوية الزيت، إلا ما كانش يذوب دغيا ندير فيه شوية الزيت، غنزرب عليه دغيا باش منشفش ليا ويعمل ليا خطوط. كنبغي نبقى ندير معكم المراحل كاملة، حتى انا ملي كنشوف شي فيديوهات ديال شي وحدين كنبغي لي ديتاي، حيت لي ديتاي هما اللي كينجحوا الوصفة. نزيد مازال هاد الجوانب كاملة تيتغطى معانا، ما كيعرفوش شنو كاين شنو. ونخليوه حتى ينشف معانا. الشكل الثالث غادي ناخدو شوكولا بلون وغادي نديروها في بان ماري، حتى هي نديروها، سمحوا لي نزربوا عليها. نزربوا عليها. المهم غنستمر، الفيرميسيل هو باقي فازك، ناخدو الفيرميسيل وغادي نمشيو على هاد الشكل. ما غاديش نقادرو عليه كامل، ولكن غنديرو على شكل باش ما يجيش بزاف عام، نبقاو على هاد الشكل. كنقول لكم ديما كونوا سخيين. صافي، ونخليوه حتى ينشف معانا. هاد الشكل اللي فيه الشوكولا غادي نديرو ليه خطوط بيضاء، خطوط بنية، غير الشوكولات القهوي زدنا عليه شوية الشوكولات بيض ودرنا هاد الشكل باش غير تيبان الفرق. كتجي بحال ما بغي. نديرو هاد البلاصة باش تجي باينة. صافي، ونخليه ينشف. نزيد شوية هنا. المهم ها هما ثلاثة لي بودان اللي حصلنا عليهم، واحد بالشوكولات وضربنا ليه شوكولا خففناه شوية بشوكولا بلون، وهذا بالشوكولا بلون كامل والفيرميسيل ملون، وهذا بالكونفيتور ولا فيوتين. غنخلي حتى الشوكولات يجمد معنا ونقطعو بحال ملي كنقطعو الفقاس. ملي يجمد معنا الفقاس غادي نشدوه وغادي نقربوه على هذا الشكل، نخليه شويه غليظ. هذا درت خصيصا للاطفال اللي كيبغيو الشوكولا وعزيز عليهم لي كولور. ما نساوهمش، انا دائما كندير وصفات للاطفال والرياضيين كلهم، ما كنساوش الناس صحاب غيجيو. ونكمل بحال هكا ونحصلو على فقاس غزال كيشهي. نزيد نوريكم واحد اخر. ها هو السمك اللي بغيتو، ديروا السمك اللي بغيتو رقيق ولا غليظ. هذا رقيق، هذه رقيقه. شوف، هو كل ما جا شويه سميتو
ها هو الفقاس بعد ما كملناه وقطعناه وزينا الطبق ديالنا على هذا الشكل. ها هو شوفوا كيفاش جا غزال تبارك الله وصل بيه. باركة غير هاد الفقاس فيه هاد 3 أشكال، باركة يزين المائدة ديال الإفطار. وبصحتكم وبراحتكم، واللي عجبو الفيديو ديالي يتابونا ليا في لاشين ديالي. ومع السلامة وشكرا لكم، شكرا لكم.